عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رانا هنايا في سوسة باش نديرو une vidéo spéciale les Algériens en Tunisie. الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا، الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا، سيدي منصور يا بابا ونجيك نزور يا بابا. وعلاش les Algériens préfèrent يجوا لهنا لتونس وما يريحوش في الجزائر، وهذا malgré كاع واش صرا في القنطاوي. La question الاولى اللي posيناها لهم هي علاه ي préférer يجوزوا les vacances تاعهم هنايا في تونس وماشي في الجزائر. Bon خويا، هنا حنا رانا في اوتيل 5 étoiles. انا عمرك. حنا عندنا les hôtels 5 étoiles عندنا c'est cher, c'est très cher, parce que oui, parce que prix le minimum 1 مليون 500. يعني premier critère le prix. Par nuit. واه، الحاجه الاولى le prix. انا عماك. هنا كون تشوف شحال le prix تلقاه moins cher par nuit, moins cher. وال service في الجزائر كيفاش؟ ما تخلص وعيا. يعني تخلصوا ويتكبر عليك. حتى هنا في تونس رخيصة، هذا ما رخص خويا. كاين différence كبيره زعما l'animation، كاين بزاف صوالح، كاين les complexes كيفاش دايرين، كيفاش واش فيهم. يعني ال service، ال service. هنايا زعما نقولوا اوتيل 3 étoiles خير من اوتيل 5 étoiles عندنا في l'Algérie. يعني دوك يعني la raison principale هي ال service. ال service. يعني في الجزائر تخلص وما كان والو. في الجزائر بدراهمك وما تسوى. بدراهمك وما تسوى. كاينه واحد الهضره راهي تدور اللي هي ال service tunisien préférer les Européens على les Algériens، زعما كاين منها؟ صح، هذه صح يا خو، غير يسمع السلام يدخل بوتشو خلاص منها يعبوا l'euro. قال لك شحال les Européens عندهم يخلوا لهم un dinar, deux dinars، حنا والو، حنا نقراطيو. ايه، هادي باينه، parce que حنا les Algériens كي نبغوا نديرو حاجه ولا nous par exemple يقولوا لنا 3 دينار ولا حنا نعطوه نهبلوه، نعطوه 1 دينار. يعني نقولوا حنا الجرجع الله. نعطوه 1 دينار، بصح les Européens يقول له 5 دينار يعطيه 2 دينار. يعني ما يسمعش. 5 دينار pourboire يزيدها ما يسمعش عليه. حنا نسمع. نعم. La question principale اللي posيناها لهم هي كيف حوال تونس و la sécurité تاعها، وهذا من بعد كاع واش صرا في القنطاوي. La sécurité مليحه، كاين sécurité ما شاء الله، هايله خو. الامن وكاع كاين؟ امن كاين خو، كاين في l'hôtel، برا ما بلاش. Sécurité كاين normal، رانا نتمشاو ندورو في الليل في كل بلاصه normal. يعني دوك هضرنا على la circulation، est-ce que راك تمشي انت في الليل ولا تمشي في البحر؟ Surtout البحر راهم يخافوا منه. ندورو في الليل، ندورو في البحر في الليل وما كان والو، normal، الحاله راهي عاديه الحمد لله. الله يبارك، ربي يدومها. Bon، حنا سمعنا باللي كاين الارهاب هنا في تونس، بصح كي جيت هنا وشفت بعينيا ما كان والو. يعني ما كان والو، parce que تمشي même pas كل 100 متر تلقى un policier. نعم، يعني كاين الامن هنا. كاين la sécurité بزاف، وتدور في الليل سوس، تدور في الليل 4 3 تاع الصباح ما كان والو. يعني surtout في الليل، يعني الشعب Surtout في الليل دور normal، دور normal، même في les parcs تمشي غير شويه تلقى، كل خطره تلقى. يعني même كي رحنا في bateau pirate ولا فايس كاع، même تما كاين الحرس. بزاف، كاين بزاف، غير هضره. غير هضره، يعني ما يطيحوا تونس. يا خويا كاين كلش. كاين la sécurité. كاين la sécurité. اما الرفيق صيفي يلقى روحو هنا. وين تمشي كاين la police، كاين هذوك الحرس، كاين كلش خويا. ال service ما نحكيلكش، الناس قايمه بها. من بعد كاع واش صرا في القنطاوي، les Algériens جاو بقوه لهنا وقال لك لازم نساندو الشعب التونسي. لا يا خو، ما كاين ارهاب ni والو، حنا جينا نجوزو vacances، كيما جات جات، تموت هنا ولا في Alger كيف كيف، عندك راه وحده. حنايا les Algériens فوتنا une période عشريه سوداء. يعني تسنى على هذا ال moment تاع الارهاب. وين تبان تونس؟ حنا les Algériens moment اللي فتنا عليه صعيب بزاف. Déjà بلا ما نحكوا رانا كاع des Algériens، هما غير واحد صغير ما عنده 22 ans ولا tira و ça y est قالوا كيما هكا، وحنا ما خافوش هاد الصوالح parce que ça y est فايتين عليهم، شايفينهم، كبرنا في هاد، حنا كاع génération تاع 90 كاع كبرنا في هاد، ما يبانولناش حنا هاد الصوالح تجي normal، وحنا ما نولوش ما نخافوش. هذه حنا عارفين بلي ما نخافوش، ما نابوندونوش. يعني تربينا في وسط الخوف حنايا و10 سنين وحنا نسوفريو، الحمد لله دوكا هذا ال jeunes algériens la plupart كانوا فاتوا على la période هذيك، ترباو في وسطها ويعرفوا واش كاين واش ما كاش. حنا هذه شغل accident isolé. ودوكا نهضروا على ال comportement تاع les Algériens هنايا في تونس، زعما واش راهم دايرين فيها؟ Bon، les Algériens كاين deux catégories، كاين les Algériens اللي ما شاء الله ما نهضروش عليهم، وكاين les Algériens اللي مخسرين كيما نقولوا الفيزا تاع l'Algérie. يعني كاين وكاين. كاين وكاين. الاخرين كيما التاليه بزاف بين les Algériens فيما بيناتهم. يتضاربوا. Les Algériens فيما بيناتهم يتضاربوا، les Algériens يسماطوا على الليبيين، انا شفتها بعيني. يعني كيما يقولوا يزعقوا عليهم. يزعقوا عليهم، les Algériens يزعقوا على الليبيين، كيما قلت لك كاين وكاين. كاين وكاين. مليح comportement هايل. هم عايشين les vacances هايلة اخو ما عندها. Les Algériens خويا الياس واش تحبني نقول؟ كاين المليح وكاين القبيح. كاع هكذا قالونا. كاين اللي راهو مشرف البلاد، اللي راهو مطلع الاعلام كيما نقولوا، وكاين اللي حرقنا. حرقونا يا خو، واش تحب ندير؟ حرقونا صديقي، حرقونا. وكاين اللي ما شاء الله يا خو الصح يمثل Algérie، هذا الصح Algérie يمثل Algérie. يا خو ما عنده ماشي شابه، vive l'Algérie. راهم يديروا لنا les hôtels برك الخاص ويشبحوا الجزائر خير منها. خويا تونس 2015 كيما كاع تونس العوام اللي فاتوا باهيه كيما يقولوا. دوكا رانا مع خونا كمال، خونا كمال من اي منطقة انت في تونس؟ تونس العاصمة. الله يبارك الله يبارك. خونا كمال كيف راك تشوف les Algériens هكا في تونس؟ ياسر جو بزاف، يعني جو بزاف غالي. ياسر 3 مليون. 3 مليون. الله يبارك الله يبارك. و est-ce que يتمركزوا اكثر في حمامات ولا في سوسة؟ يعني الغاشي اللي تيروح في حمامات ولا سوسة؟ في سوسة. سوسة خاطر les premières régions تونس. يعني رغم كاع واش صرا في سوسة les Algériens راهم بقوة هنا. شيء غريب. الله يبارك الله يبارك. قلنا يعني كلمة توصف بها les Algériens. C'est un peuple très généreux. Très généreux. الله يبارك الله يبارك. الناس يغيروا برشا. نعم. يغيروا ياسر. يعني تم كتلة. نعم يعني يترافدوا ما بيناتهم. حاجة وحدها. الله يبارك الله يبارك. les mêmes sont. يعني solidarité. Solidarité. بين الشعب التونسي والجزائري. نعم. يعني les Algériens احنا غير سمعنا واش صرا في سوسة، قال لك les Algériens لازم دعم روحهم. Pourquoi ما يجوش كاع هاد العام، mais كي سمعوا الضرب القوي هما نقدوا موسم السياحة في تونس. نعم. هكا ما شفتش السياح لهنا مثلا حتى. نعم غير les Algériens. Les Algériens. Bon الحباب لحقنا la fin تاع هاد la vidéo، malheureusement هادو هما les raisons اللي خلاو l'Algérien يهرب من الجزائر ويجي لتونس. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اصبر نختموا، شوف نختموا هاد la vidéo كلمة يقولوها بزاف توانسة يا اخي. طب راسك قول لي انت كلمة يقولوها بزاف. تحيا الجزائر برشا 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 برشا. لا كاين واحدة اخرى، انا نحوس على واحدة اخرى، انا نحبها بزاف الكلمة هذه. مريقل مريقل قولوا مريقل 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 مريقل. هيا مريقل مريقل مريقل. قول لهم les Algériens كاع مريقلين. Les Algériens كل مش مريقلين. بعيد. نقصد اللي انت مريقلين 100%. واضحة. تحيا الجزائر.